السلام عليكم. Techno Chaudière Oran. اليوم في حصة جديدة، وبالمناسبة راه عندنا retour ضيف شرف محمد تاعنا. اعرف روحها، اعرف روحها. مازال ما طلعوش المتتبعين. اليوم جانا في زيارة محمد، نريح شوية. donc normalement بالك الأيام القادمة إن شاء الله هي الدخول المدرسي. الدخول المدرسي، تاع الدخول المدرسي، تاع الدخول المدرسي. صحيح، شحال هذاك هي الدخول المدرسي يا ربي التلاميذ. صح بنتي، كراكي شوية لاباس؟ donc اليوم عندنا حصة جديدة على la chaudière. حمزة السلام عليكم. عندنا حصة جديدة على la chaudière Chaffoteaux. هذه date de en 1980. donc une chaudière قديمة، ما ماشي قديمة بزاف بصح قديمة. donc même 43 عام، 43 عام مازالت، بصح مازالت تخدم. même عندها l'avriage تاعها، l'avriage témoin. الله يسلمك يا حمزة. donc نفوتو الكاميرا. محمد إلا عندك كلمة قولها. donc انت المتتبعين تاعنا توحشوك، عندك مدة ما بنتش، ما عندك كلمة ولا قولها، ولا بغيت تقولها في آخر الحصة قولها، دبر راسك. السلام عليكم ومرحبا بكم. أنا معكم أنا اليوم جينا زيارة عند السي الأزهر تاعنا، بيبي صاحبي خويا. أنا جينا نشوفوه، نقعدو معاه، فوتونا معاه la journée، ن présente لكم هذه Chaffoteaux الموري la chaudière. مرحبا بكم. عليه direct. ولا بالمناسبة dédicace خاصة مراد تاعنا، مراد طهراوي، وعندنا ثاني عثمان الحدادي، وثاني سفيان ونومي، واللي سيناهم ما يزعفوش. ياسين تاعنا، واللي سيناهم ما يزعفوش علينا. donc كاع les amis تاعنا، احبابنا واللي يتبعونا. واليوم رانا قلناها، donc عندنا حصة جديدة في مع هاد la chaudière Chaffoteaux. الحقيقة هي ancienne، بصح في l'état تاعها l'état زعما مليحة. حنا كان عندنا le problème فيها هو c'est la pompe accélératrice. donc ما لقيناهاش البومبا تاعها ودرنا لها modification. و même كان problème اخر هو le thermostat تاعها، حنا درنا لها thermostat réglable، وهي عندها فيها جايه معاها thermostat fixe qui est taraudé à 65. بصح حنا bon قلعنا le système هذا ودرنا le système تاع thermostat réglable. donc نروحو la chaudière نشوفو نعلقو عليها شويه. au même temps. عندنا une chaudière centrale la nouvelle مع سيف الدين، ها هو هنا، هو مدبر راسه. donc عندنا فيها la programmation تاعها، c'est chaudière à condensation جديدة قدم محمد. donc ها voilà يفهمكم شوية سيف الدين فيها، من بعد نعاودوا نقولوا لها. تفضل سيف الدين. ديما plus condensation Duval. bon اخينا راه جايبها مع فرنسا ياك؟ دارت لك comme problème؟ كود. دارت لك code produit. code. une fois شعلتها. شعلتها، قيد الكود، حبس. حبست كيما هكا. donc راه كاينه فيها normalement c'est programmation au niveau de la carte. ان شاء الله غادي نبروغراموها ونولوا معكم في la vidéo. هو عندنا هنا محمد، donc في la chaudière تاعنا هذه هي la chaudière chauffe-eau. الحقيقة c'est une chaudière تحفة، chaudière شابة شابة تاع وقتها كما يقولوا. انا راه مالك من اللي على بالي، على بالي. manipuler فيا انا هاك وكذا، هذا manipuler تا وصاي قاعدين manipuler. هكا لا، هكا باش نورو la chaudière كاع، même pour la modification. donc هنايا هي الحقيقة la pompe تاعها هذه هي لا تاعها d'origine، بصح ما واه هادو صوالحها d'origine، هادو تاع la pompe تاع la chaudière. voilà ها محمد راه يعاون فينا، فهمتني؟ donc هادي تاعها d'origine. donc حنا automatiquement كي ما لقيناش la pompe وما لقيناش كيفاش تكون modification في le corps تاعها، parce que جاي corps كبير شوية بزاف، donc on est obligé قرانا كاع le système هذا، درنا un système واحد اخر بها هي. donc voilà بدلنا le système كاع منا. ما بقاتش ندير les dents كاع. شوف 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 هنا واش رايك ال chaudière؟ انجليزية انجليكار انجيكار انجيكار انرجيكار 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 انرجيكار. جي عندكم تماك؟ ها هو راح. انا واش انا كنت نصور غير في هادي انا دروك؟ انا نصورك انت في هاديك؟ لا ما قلت صور هاديك انا. ياه صورك هيا هضر هيا بعبس عبس بعبس. Quatre de pression. Quatre de pression. ها؟ Capteur de pression. هذا تاع اللي يخدم بها ميزان. جبنا les gants تاع الطبة، تاع الطبة obligatoire كيما الطبيب، طبيب تاع la chaudière. والو حنا مراد وصلنا قلنا ما توسخوش يديكم الميكروب. الله يسلمك. قرفة قرفة ياك نيشان؟ على باليش. حمام قرفة. وين راه؟ ها ولا حمام قرفه. همام. حمام. همام هذا. همام صح همام. نقراو في المواعيد تاعك اللي قلت لنا. الله يسلمك بن صافي. الله يسلمك بن صافي. واه نيشان خويا والله العظيم طبيب تاع. الله يسلمك بوعزة. كل واحد وطبيب تاع حاجة. Bon كيفاه عطيناكم شوية تاع الدرس تاع هذا la chaudière. Donc هو le problème اللي كان c'est la pompe accélératrice كان عندها problème فيه، ورانا وريناه لكم ال cours تاعها، وحنا رانا درنا modification فيها، بدلناها ودرنا la pompe huilo، même ال cheminement تاعها انا بدلناه، même هنا درنا modification، même ال pressostat ال thermostat هذه réglable، ال temp تاعها existante. ها هي هنايا هذه الترموستا تاعها جاية باروبيا 60. Donc كان par exemple le réglage de température تاعها هنايا فيها حنا موديفيناها. Donc درنا ال thermostat réglable درناها هنايا، ولا كسموه تاعها درناه ها هو هنا في la tuyauterie موديفيناها. Donc normalement la chaudière راهي مليحة تتمشى très bien. Donc غادي نسيوها ساهله هذه فيها la pièce témoin. Donc l'allumage électronique لا هذه قديمة بزاف، اذا toujours تشعل la veilleuse ويكون عندها un thermocouple كيما le système تاع un chauffe-plat. شايله هي chaudière. عطيني briquet تشوف. تخدم briquet تاعها. تخدم؟ عاود هذاك. هذا روبيني تاع الغاز هذا. محلول الغاز تما؟ محلولة. خلي شوية dégagé. En même temps نقرا les documents. ها قلت لك نبيل يمكنني ربي يعاونك يرحم والديك. مكلي؟ نبيل مكلي؟ لا نبيل راه مكلي. مكلي. Bon هذه نبيل je pense que le même chaudière كيما اللي راهي عندك درت لها la vidéo. Normalement كيف كيف. انت ثاني عندك chaffoteaux، هذه la 31 الله اعلم. Donc c'est la 31. Normalement c'est la même chose. Donc هذه رانا درنا لها modification بدلنا لها تسمى ça marche. مزيان. مجيد حبيب. شوف لي تشوف briquet. سلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ناقصة في شوية لا هادشي même la veilleuse ماهيش تشعل donc بورتي هو شوية. ها؟ ال tuyau خصها يهود شوية. لا ماشي tuyau. Donc c'est l'air l'installation في هاد. Donc le temps de dégager l'air يبقى الغاز وتزيد la flamme. خاطر هنايا la veilleuse ماهيش تتمشى ماهيش توشي le thermocouple. L'actuel normalement قلبت. قلبت. راهي قادمة، بصح l'ABS toujours راهي صغيرة. Donc خلوها احنا le temps اللي تكبر la flamme ويجي معنا محمد. ما هو عندنا ثاني la chaudière هذه نوفا فلوريدا، ثاني كان عندها un système نتاع le problème، كان في l'état تاعها critique شويه، donc حنا جبناها وحطيناها، درنا لها la maintenance، donc عاودنا رديناها l'état تاعها شوية مليحه. Donc voilà، كان عندها des fuites partout. سلام. Donc يا مازال ما كملناش la finition تاعها، بصح l'état تاعها راهي ولات. Même هادي c'est une bonne chaudière مليحة في l'ancien système. Bon، هذه كان قال لك الصورة قليل واحد. صورة قليل، بالك مني نبعد انا. الصوت راه قليل نبيل. ايه، نبيل مكلي، شوف دروك معنا نبيل. ناقص. ودروك نبيل شوف معنا. هاي دار لك هاي. هاي مليحة. هي اللي تقول لي فيها طيب. هاي ال problème شو؟ Voilà, donc l'AVS témoin, c'est bon. Donc, regarde l'AVS témoin. Donc, on درنا l'alimentation. Donc, هذه toujours la chaudière، هذه l'ancien système. Ce qui fait كي دير هنا الله اعلم c'est été hiver، ومنها c'est عندها c'est été. Voilà، donc هكا منا c'est été hiver، في l'axe راهي حابسه à l'arrêt، ومنا c'est été. Donc toujours كي دير été hiver، donc la pompe تتمشى première vitesse، donc تقعد تدور en première vitesse. Donc هادي باش تولي deuxième vitesse يليق تمانيبيولي le thermostat. Donc انت كي دوموندي، هي كي كانت تخدم بهادي تاعها d'origine، donc حنا موديفينا. Donc هنايا باش تولي la deuxième vitesse و le brûleur يديماري، donc كي تزيد هنا la température، هي c'est automatiquement تزيد لا. ايه، donc ما عندناش un instant، donc عمرها. واه، الماء راه خاوي. عمرها عمرها، ممكن نعمرها. عمر يصير في عمر. حبس كيف هو تعاود عمر. لكن خاوي من الأولى ما عمرتش. لا خوينا او باش لا ما خويا هذه. بس مخلي الروبيني محلول. هو. عمر عمر انا اللي غلط مع عمر. بعد تقول. طلع زقاق. ولا بالمناسبة نسيناه نبيل مخبي، تحياتنا الخاصة و dédicace ليك تاني. نعم أحبابنا أصحابنا تاني عندنا، ما ننسوش سفيان تاعنا تاع حاجة فاكوفري تاع يتعمر تاع فاكوفري، تاني سمير بالرحال. من هذا المنبر dédicace ليه، ويوسف تاني تاعنا تاع كناستر dédicace ليه تاني. وما ننسوش هي normalement ذكرناه مراد والجماعة تاعنا كاع dédicace ليه. Bon نولو la chaudière تاعنا. وحميدة، حميدة بن عمي شدت لنا ولا وحميدة تاني، ويسمحوا لنا اللي نسيناهم. حميدة تاني dédicace ليك انت تاني. شنو تاعنا؟ حمزة تاعنا تاني. حمزة بلاك. حمزة بلاك. بلاك بلاك بلاك. حمزة بلاك. نديرو له dédicace تاني. Voilà donc كيما حكينا دروك. Donc هي كي démarrer ب la première vitesse. Donc في la deuxième vitesse يليق تخدم بال thermostat، parce que la deuxième vitesse هي exciter la membrane، parce que بال première vitesse la membrane ما تحلش le gaz. Donc يزيدو la température. Voilà. La pompe تولي en deuxième vitesse, exciter la membrane. Bon هذا c'est l'air. Donc la flamme تطلع تهود parce que هذه تخدم membrane. Donc c'est question d'air. Donc il faut هنايا il faut l'installation تبرجيها مليح. Donc c'est bon. Donc la chaudière donc stable راهي تخدم غاية. Donc هذه تولي تخدم بال thermostat. الترموستا هذه. Voilà donc le circuit حنا بالخف parce que عندنا le circuit صغير شوية. Donc غادي نزيدوها شوية. هذا c'est de l'air هذا. فرجيها شوية من تما فرجيها. هي normalement l'installation تكون مفرجية مليح. Voilà. هاتشو غادي نعمرها. مازال فيها l'air. طيب مازال فيها l'air. لا la pression ماهيش طالعة، راهي هاودة. L'aiguille هنا la chaudière راهي هاودة. لا طلعت الفوق تبدا. حبس مليح، حبس حبس. Donc c'est l'air. Il faut purger bien l'installation, sinon parce que هذه تخدم بال membrane. Donc membrane يكون فيها l'air ما تكسيتيش. ذاك ال programme. Donc c'est bon, donc la chaudière راهي مليحه. Donc هذا mode chauffage déjà، مولاها كان دايرها mode chauffage. Donc وحنا خلينا le système كيما كان، donc رديناها mode chauffage. Donc la chaudière راهي تخدم لاباس عليها. صحة عثمان عمر، السلام عليكم. عميروش، توحشناك عميروش، ما شفناكش. ها فارس، السلام عليكم. هواري بوزروطة، توحشناك خويا. بوزروطة تاعنا راه هنا، ها ولا بوزروطة راه هنا. ولا ما عندك بديل، ولا ما عندك بديل، ولا بخدمتك. بالك راه congé، بالك راه congé. ها الله يسلمك نبيل، راك شفتها نبيل هذه؟ Bon، حبسها هذه صاي باش يمشي الاخرى. راك شفت le modèle تاع la chaudière تاعك اللي déjà عندك؟ بالك عندك واحد زوج ولا قلت لي ولا ثلاثة. لا. Donc وهنا رانا مع الشيخ سيف الدين في la chaudière Saunier Duval، ومعكم سفيان. صبعا صبعا. وهنا الآن أنا مع la chaudière هذه Saunier Duval à condensation. يبلغ سيف الدين، وهو سيف الدين يعطيك كلمة. سفيان نبيل. نبيل، الشيخ نبيل، السلام عليكم، كراك خويا؟ لاباس؟ هذه تحية ليك من عند تيما بلوس condens. هكا راهي cycle de purge. D'accord. عندك هذيك 3 minutes ولا تاع ال cycle تاعها، ومن بعد ودروك نقول لكم في حصة جديدة إن شاء الله. السلام عليكم. ومحمد ما قالناش كلمة أخيرة، ها ولا غادي نعاودو نقولو له. Donc محمد لك الكلمة الأخيرة. تحياتي لجميع المتتبعين اللي يتبعوا فينا وحبابنا، ولا اللي نعرفهم حقيقة واللي ما نعرفهمش راني مرحبا بهم. والله يحفظكم كاع ويعطيكم كيما قال لك ما تتمنوا في خدمتكم كاع كيما درتو. ايوا الى الحصة القادمة ان شاء الله، وعطله صيفية ممتعة ان شاء الله على كاع اصحابنا احبابنا والمتتبعين، ال plombiers، les chauffagistes، les techniciens، كاع. الحقيقة نتمنوا لهم عطله سعيدة ان شاء الله. وانت اش تقول؟ انا في عطله. راك في عطله؟ ما عندك ما تقول. والجماعة تاعنا كما قالوا الجماعة تاعنا لا يتقاعد الطايله ايوا يجوا، هذه هي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. هيا بهذا القدر كفاية، السلام عليكم، إن شاء الله في حصة قادمة إن شاء الله.